مين احنا وايه هو البروجرام بتاعنا وايه يعني اي سي بي اس. بداية اي سي بي اس هي اختصار للانترناشونال كوميونتي اوف بيزك سكولز، وهي ببساطة شركة تعليمية بمحتوى خاص بيها غير تابع لأي منظمة تعليمية أو حاجة شبه كده. وجودك هيخليك قادر على إنك تتعلم في أكتر من مجال زي الهندسة والكهرباء والبيولوجي والكيمستري والاقتصاد والتصميم وغيرها من المجالات التانية. الفئة العمرية للبروجرام بتاعنا في جريد 7 أندر. عارف البروجرام بتاعنا إن نخلق مجتمع من الطلاب في جميع أنحاء العالم، ونوفر الوعي الهندسي للتعليم من خلال تحسين قدرات ومستوى الطلاب، كمان نجمع بين الطلاب وأساتذة التعليم الأساسي من مختلف دول العالم. بما ان اي سي بي اس هي اول شركه عربيه مصريه تقدم المحتوى ده، فهي متاسسه بشكل دقيق ومدروس، يعني نقدر نقول كونك طالب في اي سي بي اس فدي نقطه تحول في عقلك وحياتك في طريق التطوير. طيب تمام، ايه نظام الدراسه هنا؟ بنتعلم ازاي؟ البروجرام عباره عن 9 موديول. الموديول ببساطه عباره عن سيشن بناخدها على زوم، بتشرح لينا كونسبتس معينه، ده بيحدد محتوى الموديول اللي احنا فيه. لو انت في موديول واحنا مخلصينه فانت بتسمعه وبتذاكر، وبعد كده بيطلب منا تاسكس معينه بننفذها بنفسنا. لو في اي مشكله واجهتنا في تنفيذ التاسك بنسال ونتواصل مع بعض عن طريق جروبات اونلاين، وبندخل في ميتنج على زوم بحيث تشرح لينا المشكله اللي واجهتنا، وبعد كده بنسلم التاسك وبتتقيم. لو في اي تعديل بنعدل لحد ما نعمل التاسك باحترام. كلنا لازم نوصل لنفس المستوى في المهارة، وبعد كده بتبدا المشروع تقربا للبناء. التاسكس اللي بننفذها بتطور من طرق تفكيرنا بشكل كبير، سواء من الثقافه والخبره العمليه بتقرب من بعض. سامعك بتقول جميل. طب انا هستفاد ايه من كل ده؟ اي سي بي اس فرصه من الفرص اللي بتتكرر مره واحده بس، يا اما هتكسبها يا اما هتضيع من ايدك. كل ما بتشتغل اكتر كل ما خبرتك بتزيد، وهتكسب خبرات كان مستحيل يجي في دماغك انك هتكسبها. تخيل معايا طالب رغم صغره سنه في موديول 1 بس قادر انه يشتغل على الريسيرشنج والسكريبتنج والكاستنج والفيديو اديتنج والفويس اوفر باحترافيه، وده اصلا بعيدا عن المحتوى العلمي للموديول. بس خلي بالك موديول 1 بس عباره عن 1.5% من المحتوى التعليمي للبروجرام كله، وبعد كل موديول فيه شهاده معتمده ومتوقع عليها من الرئيس التنفيذي للشركه. انت كمان هتقدر انك تدخل طلبه بالكود بتاعك وتكسب عليهم فلوس، بالاضافه ان مشروع تخرجك هيتعرض على جامعات كبيره في امريكا، وده هيزود فرصتك من المنح التعليميه. وكمان بعد ما تتخرج هتقدر انك تشتغل او تفتح شركتك الخاصه او تعمل الريسيرش بتاعك اللي هيساعد بيه الشركه. طيب تمام، بالنسبه بقى للشهاده، انت تاخد الشهاده بعد ما تخلص الموديول، بتكون معتمده وكمان متوقعه من الرئيس التنفيذي ومختومه بالختم الضريبي للشركه. الشركه مسجله في وزاره الاستثمار ومجلس الوزراء بعلامه تجاريه مسجله. الشهاده ديت بتكون بمبلغ مالي معين عباره عن 8.3% من متوسط دخل الشهري للبلد. البرنامج متقسم ل4 فئات: جولدن، سيلفر، برونز، ستار. على حسب كل فئه بيختلف الاشتراك الشهري. فاول فئه هي جولدن، دول اول 50 في البروجرام متاح حاليا. تاني فئه وهي سيلفر، ونسبه الاشتراك الشهري ليهم 1% من متوسط دخل البلد. تالت فئه وهي برونز، ونسبه الاشتراك الشهري ليهم 1.2% من متوسط دخل البلد. ونيجي لاخر فئه وهي ستار، نسبه الاشتراك الشهري ليهم 1.4% من متوسط دخل البلد. طيب تمام، نيجي لاخر نقطه هنتكلم عنها وهي اي سي بي اس كوميونتي. احنا في اي سي بي اس حرفيا بنتحول تدريجيا لاصحاب اخوات، كذا شخص جايين من اماكن مختلفه متجمعين على شيء واحد، اهداف مختلفه، ولكن بيجمعنا البروجرام في اننا كلنا عاوزين ننجح. كلنا بنحاول وكلنا بنفشل مره واثنين وعشرة، لكن برغم الزعل والفشل والمحاولات الكتير بتبخر كلها بفرحتنا وصديق لينا نفذ التاسك وتقدر. بنعيش مع بعض فرحتنا ويأسنا، تشجيع ودعم دايم لبعض. وسط يأسك من المحاولات الكتير والكلام الكتير من قبيل تاسكات صعبة، مش عارف أكمل، أنا بفشل ليه؟ هتلاقي ناس حواليك بتفكرك إن الطريق لسه طويل، إن إحنا اللي هنمشيه ونوصل لمكان. بتفكرك إن الهدف اللي مستنينا في نهاية الطريق هو بتاعنا، مش هنسمح حاجة تاخده مننا، لا اليأس ولا الزعل. أكتر حاجة هتكسبها في أي سي بي إس إنك هتخرج شخص واثق وعارف وعايز قادر يتعامل مع العالم حواليه وقادر يتعامل مع نفسه. تخرج شخص واثق إن لا مجال لليأس، إن أنت موجود لغاية ما لازم تحققها. أي سي بي إس مش مكان لشخص مش عاوز ينجح. في حاجات حرفيا كلنا بنكون خايفين منها قبل ما بندخل البروجرام.
بنكون خايفين ان احنا لما ندخل الجروب نسأل على الجروب، ونكون خايفين ان احنا نبان اغبياء، بنكون خايفين ان احنا نطلع الشخص اللي قدامنا، وفعلا دي حاجات كلها غلط، وبنضطر ان احنا ندخل نسأل برايفت. احنا فعلا كنا كده، وكنا بندخل نسأل برايفت، بس كان بيتقال لنا اسألوا على الجروب. ليه نسأل على الجروب؟ نسأل على الجروب علشان انا هستفاد وغيري هيستفاد. انا هستفاد ان انا هثق في نفسي، وغيري هيستفاد ان انا السؤال دوت ما هو مش شرط يكون غيري خطر على بال السؤال ده، فانت سألت السؤال ده ففدت غيرك. وان انت هتبان غبي، انت مش هتبان غبي الا لو انت فعلا ما سألتش، انت بتسأل علشان تستفاد. انت هتبقى غبي لو انت ما سألتش، لان انت كده مش فاهم، انت بتشتغل وبس، انت بتاخد اوردر وبتعمله، انت بتعمل التاسك دوت هيتعمل كذا كذا، فانت بتعمل كده وبس من غير مناقشة ومن غير ان انت تفهم ده جه ليه وجه ازاي. فانت فعلا هتبقى غبي لو اشتغلت من غير اي حاجه، انت تبقى زي الآلة بالظبط. ان انت تكون بتتقل على الشخص اللي قدامك، فدي مجرد حاجه من العقل الباطني اللي ملهاش اي لازمه، لان انت بتسأل عشان تستفاد، فانت هتتقل عليه في ايه؟ دي مجرد اوهام ملهاش اي لازمه. بعد كده في ناس بتكون في تانية ثانوي بتقول ان هي داخله تالتة ثانوي فيصل، فهي ازاي هتوفق بين تالتة ثانوي وبين ICPS؟ فهي مش هينفع تدخل والكلام دوت. فانت علشان تالتة ثانوي في حلين، يا اما بتقف يا اما بتشتغل بس برتم بطيء، لان انت مش هتيجي على مذاكرتك. وايا كان السنه الدراسيه اللي احنا فيها هي ما بتجيش على الدراسه، احنا اول حاجه الدراسه وبعد كده ICPS. مش هنجيب ICPS على الدراسه، لان الدراسه دي هي الاساس وهي حياتنا اصلا، فما ينفعش نجيب ICPS عليها. فانت لو تالتة ثانوي بيكون حلين، يا اما بتقف يا اما بتشتغل برتم بطيء. ففي تلك الحالتين فهو عادي، هي مش عقبه ولا حاجه صعبه ملهاش حل، يعني بلاش نعقد الدنيا. في بقى بعد كده ناس بتقول ان احنا داخلين متاخر، وان احنا ازاي هنوصل لكم، وان انتوا اعلى مننا والكلام ده كله. انت لسه داخل زي ما العيلي دوت كان لسه داخل برضه زيك، وفعلا اشتغل وخلص. فهو ما انت لازم عشان اول مره، فانت لازم هتبدا من الاول. فانت ما تقولش ان غيري سابقني، لاني وغيرك انت مش داخل زي غيرك، انت مثلا مش بقالك شهرين ولا 3 ولا 4 زي غيرك، ماشي؟ انت لسه داخل، وبعدين انت مع فريقك، فما تشغلش بالك خالص بالشخص اللي قدامك، ما تشغلش بالك بطريق غيرك، ركز في طريقك وانت هتوصل له فعلا لو اجتهدت واشتغلت على نفسك، وحطيت في دماغك ان انا عايز اخلص التاسك دوت في مده معينه، وتحديت نفسك، وان انا عايز اتخرج من الموديول دوت، وان انا عايز اعمل حاجه معينه، ومشيت فعلا وعملتها. فدي هتبقى حاجه جامده جدا، ان انت ما تبصش على طريق غيرك، تبص على طريقك وفعلا وهتوصل كمان اسرع من الشخص اللي قبلك. ما تبصش وراك، بص قدامك وشوف مستقبلك فين، وشوف الخطه بتاعتك الجايه فين علشان تعرف توصل. وبالتوفيق.